السلام عليكم. دونك غادي نكملوا لي زيكزيرسيس ديالنا ديال الالكتروسينيتيك. في لا فيديو اللي قبل لي دو فيديو اللي كانوا عندنا في ليكزيرسيسات شفنا لوا دو كيرشوف لي لوا دو كيرشوف، شفنا كذلك لي برانسيب ولا البرانسيب ديال سيبربوزيسيون. في هاد ليكزيرسيس غنكالكيليو هذاك الكورون ولا في هاد لا فيديو هذاك الكورون اي اللي كيباركوري اش هاد لا ريزيستونس كيدوز في هاد لا ريزيستونس ار باش بار ابليكاسيون ديال تيوريم دو ديفنن. دونك في هاد لا فيديو غتفهموا معايا كيفاش غنتعاملوا مع تيوريم. بطبيعه الحال من بعد كيف قلت لكم انه غنعاودوا تيوريم دو ديفنن دي سيركوي اللي غيكونوا صعاب شويه من هذا، مي هذا لوبجيكتيف ديالنا هو غادي نفهموا اش كيفاش غادي نجاوبوا على السؤال. دونك اول مرحله كنديروها شناهي؟ غتتبع لي زيتاب اللي غنوريك ديال تيوريم دو ديفنن. دونك اشنو كتمشي دير ملي كيعطيني تيوريم دو ديفنن؟ هاد البوان ا هذيك البلاصه اللي باغي هذيك البرونش جينيرالمون كنحسبوا كورون ملي كيقول لي كالكيلي كورون اي هذاك البرونش كامل، يعني هذاك الخيط كامل. دونك هاد من ا حتى لبي هذا هو اللي بغينا. اش كنديرو؟ كنديبرونشيو، عقلوا غنديبرونشيو هذا كامل، هذاك اللي بغيتي تكالكوليه غادي ديبرونشي بحال ما كاينش. هادي هي البوان ا شبط بحال هكا، هادي هي البوان ا وهنايا البوان بي. في الاخر غنرجعوه. دونك اش كنمشيو نديرو؟ دونك كناخدو واحد اللي كون قال لنا كالكولي هذا الكورون غنديبرونشيو هادو بجوج، في الاخر غنرجعوهم بجوج. متفقين؟ دونك شنو كتمشي دير؟ اول مرحله هاد ار كتحسب ار ديال ا بي ديال السيركوي. دونك ملي كنديبرونشيو هذاك البرونش يعني ما كنهضرش على ديك ار ولا او، كيولي عندي واحد السيركوي، هذاك السيركوي غتمشي تحسب لي ار ا بي اولا ار دو ديفنن، هي نفسها كيف غنشوفوا في الفيديو اللي من بعد هو ار دو اش دو نورد. هاد ار باش نحسبوا ار ديفنن فين ما يبان لينا شي جينيراتور اش كندير؟ كنعتبروا خيط، يعني ما كاينش ما كاينينش لي جينيراتور، بغينا غير نعرفوا ار ايكيفالون ديال اش ديال هاد السيركوي بلا خلي لي جينيراتور. دونك اش كتمشي دير؟ كتاخذ هاد لي جينيراتور بحال غترسموا خيط. دونك اش غيكون عندنا؟ نقدرها باش نبينوها هاد ار ان نديها لهاد الكوتي. دونك هنا تكون عندنا ار ان ياك، هنا البوان ا، هنا البوان بي، وهنا اش ار دو. رد البال ماشي اون سيري، لا هاي غنفرق هذا وهذا، ماشي الكورون غيتفرق ياك ولا لا؟ ماشي اون سيري. متفقين كيفاش دايرين هادو؟ اون باراليل. نقدر نورمالمون نقلب هادي مع هادي، حيت اولا هادي مع هادي اولا اي حاجه. اش غيولي يبان؟ كان باش تبان لينا اكثر غندير بحال هكا، هادي ار 1 نورمالمون راه ار 2 وعاد باش عندنا بحال هكا اب، حيت مقطعاش يد من هادو وهادو مفرقين. دونك هاهي مفرقات. دونك كو سوا درتي هادي ولا هادي راهم بحال من الاحسن عزل هادوك الخيط طور هادي البلاصه الاخرى. دونك شكون يقول لي ار ا بي شناهي؟ هي ار 2 ديفنن. هنا غتكون ساهله شويه. كون كان شي سيركوي كومبليكي راه وريتكم كيفاش كنحسبوا ار ايكيفالون ديال واحد السيركوي، يعني كنبداو بشويه بشويه كنصغروا حتى كنلقاو. هنا خرجت لي ديريكتومون ار 1 مع ار 2 اون باراليل، يعني هي البرودوي ديالهم ار 1 فوا ار 2 سور ار 1 بلس ار 2. ها انت لقيتي ار اش دو ديفنن. متفقين؟ عاود واحد السيركوي غيقول لي كالكيلي واحد الكورون في واحد البلاصه بار ابليكاسيون ديال تيوريم دو ديفنن. اش كندير؟ اول مرحله كنديبرونشي هذيك اللي قالوا لي كامله، كنحيدها وكنبلاسي واحد السيركوي اللي غنحسب فيه. اول حاجه غنحسب فيه ار ايكيفالون، يعني لي جينيراتور كنعتبر لي جينيراتور دو طونسيون. من بعد غنشوفوا جينيراتور دو كورون جينيراتور دو طونسيون غادي نعتبرهم بخيوطه، حيت حنا اش بغينا غير لي ريزيستونس. غنحسبوا ار ايكيفالون ديال هذاك السيركوي اللي هي ار دو ديفنن ياك ولا لا؟ دونك اش غنمشي نشوف عاوتاني؟ غادي نمشي نحسب او دو ديفنن اولا اش طونسيون اللي هو اللي كاين في هذه البلاصه او ا بي، يعني غنرجع لي جينيراتور وغنحسب اش او دو ديفنن. نقدر نخدم بهذه العمليه اللي درنا، نحط هنا جينيراتور باش تبان لي مزيان. سينو اش خليها بحال هكاك ورد البال، راه اون سيري ما يتخلطوش لك مع اون باراليل. دونك غنمشيو للمرحله الثانيه اللي غنقلبوا على او ديفنن اللي هي طونسيون او ا بي ولا في ا موان في بي، يعني طونسيون
بين هاد لي بورن ديال اش ا بي. شنو غادي يولي عندنا؟ غادي نحاول نطراسي هذا نفسه وغنشوف كيفاش غادي نتعامل مع هذا. دونك نقدر نبسط نعزل هذاك بوحدو غيولي عندنا بحال هكا. نقدر نكتبو في هذا الشكل. هنا عندنا ار 1 مع او 1. هنا عندنا اش ار 2 مع او 2. تقدر تخدم بلا ما تفرقهم. وهذه البوان ا، هذه البوان ا، وهذه البوان بي. غير ملي كيكون هذاك اللي باغي تحسب ليه انت وبغينا الطونسيون ديالو مع يو ا بي. رد معايا البال هنا في واحد القضيه. دابا هذا الكورون اللي غادي يخرج من هذا الجينيراتور هذا ياك، مثلا غنسميه واحد اي، واحد الكورون دايز هنايا. ملي غيوصل لهاد البلاصه هنا شنو غادي يوقع؟ شنو كاين عندنا هنايا؟ عندنا السيركوي بحال اوفا ياك ولا لا؟ دونك الكورون ملي غيجي هنا غيلقى هاد السيركوي مفتوح راه غيدوز كامل هنايا ياك ولا لا؟ دونك نورمالمون شنو عندي؟ عندي اش، راه عندي غير هاد المايل هذا راه ما غيكونش فيه كورون. دابا هاد اللي غتمشي هنا ما غدوش من هنايا حيت مفتوح، هذا مديبرونشينا ياك ولا لا؟ دونك غادي يهبط من هنايا. دونك شكون يقدر يقول لنا اشنا هو طونسيون ديال اش ديال اولا الكورون اي؟ الا بغينا نحسبوا الكورون اي ديالنا ديال هاد السيركوي اللي كاين عندنا هنا. دونك سوا غتخدم بهاد البلاصه اولا الطونسيون اي ا بي. الا بغيتي الطونسيون اي ا بي شنو هو هاد الطونسيون، هو هاد الطونسيون ياك ولا لا؟ دونك انت اختار، عندك لو شوا. كيفاش غادي نخدم؟ مثلا غنمشي بعدا حيت غنقول هو ار مضروبه في اي، خصني لو كورون بما انه نفس الكورون كيدوز في هادو كاملين. دونك شنو نقدر ندير؟ عندي ماي سامبل. ماي سامبل شنو كتمشي دير؟ غتقدر تخدم بلوا دو بويي ياك ولا لا؟ دونك انا غنقول لكم كيفاش كيبدل لي ميثود كاملين. دونك هانت رد لي البال غير على مع لو سين ولا خدمها بالوا ماي العاديه. دونك هذا الكورون اللي غيدخل هنا شكون هو اي؟ ها هو اي. ملي غيوصل هنا هذا السيركوي مفتوح ما يمكنش يدوز كورون هنايا، بحال يمشي يرجع هنا. ها هو اي ياك ولا لا؟ وغيكمل الطريق ديالو. اغبيط خير كان ممكن شي واحد اخر يقول لك هذا الجينيراتور هو اللي غيامبوزي السونس. حنا في الاخر قلنا يا شوف واش بليس ولا موان ياك. دونك شنو غندير؟ غنطراسي لي طونسيون. هذا نسميه او 1. هاد الطونسيون هذا كيفاش الكورون طالع، دونك الطونسيون ديالو اش غيكون؟ غيكون نازل العكس ديالو. دونك نسميوه او 1. هذا تا هو كيفاش غادي يكون؟ اش هذا نازل، دونك الطونسيون ديالو غيكون طالع سميه اي 2. وهذا راه هو اش؟ هو او 2. وخذ اش سونس اربيتر ديال الدوران وسيغما ديال لي طونسيون ايكال زيرو حيت عندي ماي نفس الكورون هنا دايز منهم كاملين. دونك شنو هي هادي؟ هي او 1 او 1 موان او 1. انا كندور في هاد لو سونس بحال هكا موان او 2 موان او 2 ايكال زيرو ياك. يعني او 1 هنا او 1 موان هو اش؟ موان اي هو ار 1 اي موان ار 2 اي بلس موان او ايكال زيرو حيت نفس الكورون. جبدوا لينا من هنا اي لانتونسيتي دو كورون اي هو اش؟ هو او 1 موان او 2 سور لا سوم ديال لي ريزيستونس ار 1 بلس ار 2. هذا راه لوا دو بوي. كان ممكن من الاول ملي كيكون عندك ماي سامبل رد البال اش كدير؟ كدير الكورون هو لا سوم ديال اش؟ كدير تجمع القوه الكهرومحركه ناقص القوه الكهرومضاده بريم على لا سوم ديال لي ريزيستونس. ملي كيكون ماي سامبل باش كتعرف هاد الجينيراتور غدير لي بليس. الا كان الكورون نشوف الكورون ديجا كنعرفوا حنا ديال الجينيراتور كيخرج من البليس ياك ولا لا؟ كيخرج من البليس. دونك اوتوماتيكمون هذا راه تيتعتبر جينيراتور حيت هذا الكورون خارج من البليس ديالو. دونك هادشي علاش درنا او 1. شوف الاخر الكورون شنو دار؟ ما خرجش من البليس، دخل من البليس العكس. دونك هذا كيتعتبر اش؟ راه غير ريسيبتور. دونك من غيدور هنا بحال مفروض عليه، ماشي هو اللي امبوزي لو سونس. هذا الجينيراتور غير مفروض عليه لو سونس ديالو. دونك هادشي دونك هادشي علاش غدير موان هنا دخل من البليس موان وغتجمع على لا سوم وديرها ديريكتومون بالوا دو بوي. حنا درنا الوا دو ماي العادي ولقيناها متفقين. يلا قولوا لي دابا يو ا بي شنو هي؟ دونك يو ا بي الا بغيتيها شنو هي يو ا بي؟ دونك سوا هنا شنو تقدر دير؟ تقدر دير ديفيزور ديال اش؟ دو طونسيون، دير ديفيزور دو كورون، دير اللي بغيتي. المهم يو ا بي بغينا هنا نقدر نخدم مثلا مع هاد الماي ياك ولا لا؟ نخدم بين هادو وهادو
اولا مع هذا الماي ناخذ ماي اخر، حيت راه تيفنن راه ضروري كترجع بها لاش لي لوا دو كيرشوف، يعني تقدر تخدم بها لي لوا دو ماي. دونك شنو غادي نحتاج انايا؟ انا محتاج في هذه اللحظه هاد الطونسيون يو ا بي. دونك ها هي شنو غنحتاج؟ هاد الطونسيون راه هو هذا، ياك ولا لا؟ هو هذا، اختار اللي بغيتي. دونك شنو هو قلنا؟ هذا الا خدينا هاد السونس هذا دورنا بحال هكا، هاد الماي شنو غادي يعطينا؟ يعطينا بلس او 2، ياك ولا لا؟ بلس U2 moins UAB égale à 0, ce qui implique un UAB égale à E2 plus I2. I2 شكون هي R I هنا R2. دونك ها هي UAB لقيتيه، و UAB شنو هي؟ راه هي U2 تيفنن، ياك ولا لا؟ هي او تيفنن اللي كنقلبوا عليها. دونك شنو هي E2 plus R2 fois I، و I شنو هي E1 moins E2 sur R1 plus R2. كان ممكن تخدم هادي وهادو كامله مع هادي، نفس النتيجه في الاخر غتخرج لك، يخرجوا بحال بحال. دونك نكملوا. من بعد ما لقيتي او تيفنن و ار تيفنن، سيركوي دو تيفنن، هذاك السيركوي ديالك اش كيولي؟ تيفنن كيتسمى جينيراتور، ولا كيقول لك تقدر تعوض هذا العنوان ديالك يقول لك ديرها بجينيراتور دو تيفنن ولا جينيراتور ايكيفالون دو تيفنن. اش كيدير تيفنن؟ هذاك الريزيستونس اللي حسبتي السيركوي كامل، هاد ابي كيحيدها كامله، كيخلي في بلاصتها ار تيفنن داكشي الاخر كامل اون سيري مع واحد الجينيراتور اللي غنسميوه هو اش؟ هو او تيفنن. وفين شنو هو اللي ديبرونشينا حنايا؟ ديبرونشينا ابي، رجع هذيك البرونشمون اللي ديبرونشيتي، هذيك اللي ديبرونشينا غنرجعوها. دونك هادي شنو هي؟ ار اللي كانت ابي. ودابا غتحسب لينا اش؟ غتحسب لينا الكورون اللي دايز في هادي، راه هو اللي كتقلب عليه هاد الكورون. دونك وريتكم قبيله قلنا انه ماي سامبل. شحال عندي من جينيراتور؟ عندي جينيراتور واحد. دونك تقدر بلا ما دير لوادو ماي تضيع الوقت، اش غتمشي تقول؟ غتقول انه الكورون ديال هاد السيركوي شنو هو او تيفنن على لا سوم ديال هذاك ار تيفنن بلس ار، وصافي ها انت ساليتي. او تيفنن راه عندك اللي هي اش؟ غير هنا غيبقى شويه ديال الكالكول، ماشي مشكل. دونك اش غيولي عندنا؟ هنا كان ممكن نبسطوها او تيفنن، هنا ار تيفنن ساهله هي R1 fois R2 sur R1 plus R2 plus R، ياك؟ ها هي ار تيفنن هي اللي مسحتها. او تيفنن غادي نوحد المقامات هنايا، اش غادي يولي عندي هنايا؟ غادي يولي عندي سيدي R1 plus R2، وهادي ملي غادي نشر غنضربها في R1، غنضرب ونشر في نفس الوقت. اش غتولي عندي؟ تولي عندي R1 تحسب شويه عليك R1 E2 plus R2 E2، ياك؟ نا زائد R2 E1 ناقص R2 E2. ها هي R2 E2 مشات مع ناقص R2 E2. واحد المقامات اختزل لينا هذه مع هذه، اش بقى لينا الفوق؟ E1 R1 بلس E1 R1 عفوا E2 ها هي R2 بلس R2 E1 على ملي غنوحدوا المقامات هذه غتضرب في R، كتولي R1 R بلس R2 R بلس R1 R2. ها هي l'intensité de courant اللي خرجناها نفسها باللوا دو كيرشوف، بلي لوا دو كيرشوف او سوبربوزيسيون او تيفنن. لي 3 اش لي 3 تيوريم عطاونا نفس لا فالور ديال لانتونسيتي دو كورون، غير هي وحده بليز او موان صعب من الاخرى على حساب السيركوي. متفقين ولا لا؟ دونك نديرو ريفيزيون عفوا التيوريم دو تيفنن. دونك اول مرحله اش كدير؟ هذيك اللي غيقول لي كالكيلي فيها الكورون غنديبرونشيها، ياك؟ غنعتبر بحال واحد سيركوي اوفير ا بي، غنحيد لي جينيراتور دو طونسيون غنعتبرهم دي فيل، غنحسب ار ايكيفالون ديال هذيك الدار من ا حتى ل بي. وريناكم كيفاش كنحسبوا ار ايكيفالون ديال واحد السيركوي. هذيك ار ايكيفالون راه هي ار 2 تيفنن
من بعد كنرجع عاوتاني لاو تي فنان. او تي فنان اش كنديرو؟ كنحسب هو الطونسيون اي ا بي، مع العلم انه الكورون لاستيوس اللي كاين هنا هو انه الكورون غدير الكورون اللي دايز من هذيك البلاصه هي زيرو. علاش؟ حيت سيركوي اوفير في هذيك البلاصه، دونك الكورون غيدور من هذه كامله. هاهي ولا بغيتي هاد الطونسيون هذا دونك غدير سوا لوا دو مايل اش، سوا غدير لوا دو بويي، سوا غدير ديفيزور دو كورون ولا ديفيزور دو طونسيون. المهم غتلقى لينا طونسيون يو ا بي. من بعد ما كتلقى طونسيون يو ا بي اللي هو او تي فنان، وكتلقى ار تي فنان، كدير ار تي فنان مع او تي فنان اون سيري، وهداك الشيء اللي ديبرونشيتي كامل هذاك الخيط كتعاود تبرونشي ا بي، وكيولي عندك مايل سامبل اللي تقدر تحسب به اش، اللي تقدر تحسب الكورون في هذاك السيركوي اللي فيه ماي وحده اللي غتقدر ديرها لوا دو بوي وتحسبها ديريكت، ولا هو ماي دير ماي سامبل وغتحسب لينا المهم كورون. هذاك الكورون هو اللي كتقلب عليه من الاول. دونك الا فهمتي تيوري دو تي فنان غتجينا ساهله تيوري ديالاش دو نورتون. نورتون اكزاكتومون نفس الشيء، كيختلفوا غير في ار تي فنان. الاخر كتقلب على هذا كيولي عندنا جينيراتور دو طونسيون، الاخر جينيراتور دو كورون. دونك فهموا معايا مزيان او تي فنان، وغندوزو للفيديو الماجي اللي غنشوفوا فيه تيوريم دو نورتون.